السلام عليكم شباب. طبعا انتشر موضوع بالاونه الاخيرة انه اي شيء يصير يجي لك واحد والله تعال عندك كاميرات، رجع الكاميرات مالتك، اريد اشوف شنو ما شنو. اخوان، كل شخص جايب كاميرات على مود نفسه، فكل من يحترم نفسه ويشتري كاميرات الروحه افضل له، ما يهين روحه كل ساعة ويدق البيبان على العالم. ماشي؟ وهاي رسالة للكل، طبعا الجميع واحد يتابعني، رجاء احموا اهلكم، اشتروا كاميرات، احموا اطفالكم واحموا عوائلكم. ماشي؟ ترى هي الكاميرا ما لها قيمة، سعرها 150,000، شنو قيمتهن حتى ما تشتريهن؟ قحط هسه انت مو حاط لك بلازما وحاط لك ديش، الشغلات اللي تتمتع بيهن تشتريهن، تشتري نقال ب500,000، تشتري نقال ب300، كاميرات ما تجيب لروحك، شبيك؟ شبيك كاتلك الفقر؟ وهاي رسالة للكل طبعا، شك واحد يطلب كاميرات خليه يروح يشتري كاميرات ويراجع روحه، أحسن له حتى يأمن نفسه ويأمن عائلته. وتحياتنا لكم حبايب قلبي.